Listen, huh, listen. اسمع هاد الكلام ما عجبكش، هيا next. راني حاب نلحق لك واش حسيت كي قرأت هاد ال texte. صح في الراب نتيري كلام بالنار كيما dragon، mais هادي ما تكفيش مادام حياتي كي l'ouragan. سييت نفهم الحياة ما قدرتش كيما لاطين شتي بعد تلقوا مرتهم من نهار Saint-Valentin. Génération chômage، génération Nike وال Puma، كيما عطاو gardien tapis اللي خدم من l'Hiroshima. حياة ولات étrange، حياة ولات glauque، وما كان له تهدر بزاف خاطر كاع رانا في اللوك. بلادا l'électricité ما عندهاش même pas normal في بلاصة جماو هلا دير مساخر من كان يصور ندعاو الاسلام من racisme وكلانا. Pourtant البلاد كيما جابها علي la pointe راهو جابها زبانة. ولينا هكذا، ولات هكذا العقلية، حاجة ما تبدلت même كي دارونا الشان قبيلية. السلام ما وليت نشوفوه ما في المنام، l'Algérien حصروه ارهابي كيما شنوي يحب ينام. واحد ما يكذب عليك يقول لك دوك يشعل النورة، هذاك راهو كذاب، كاينه غير la planète اللي دورة. OK دوك نزيد لك حاجة تشوكي، زدت لك حاجة قديمة مساخر ما ولاتش غير تسموكي. هادي الحياة ماشي caméra cachée تاع مراد خانه، انسان ولات روحو كحلة كي les poumons من الدخانه. ولينا هكذا وكحالو القلوبه، حبيت تفهم قول لي كيفاش تعمر طاس بالمقلوبه. اسمع جاي نحكي لك واش جوزت حياتي complète، طاحت بيا في ال fond ما جيت لحق اللول لقيتو كاع rempli. بزاف تحكاوها جيت هنايا باش نرابلي هاك ال texte كورس مع les paroles نقص اللوبلي. انا كبرت معاه والحومه ولات مضمتي كي تكون حالة مظلمة. هذاك ال reflet تاع حياتي la routine راهي ضربتنا باليات ولا ال futur قبل ما يجي راهو فاتو مات. كل يوم الحكاية تتعاود، ولينا عايشين في ال doute، حياتنا كي l'équipe nationale نلعبو ما نماركوش البيوت. même الصحبة ما بقاتش كاع في هاد الزمان، ولا ما امتنيش نروح حدا الدورة في دار الميزان. شحال من قضية صحاب كانوا فيها مابليكين على جال علاش تشوف فيا ضرب فيها 5 سنين راني معاك. كنت تقول لي بلا الروش نزيد نعطيك حاجة واحدة اخرى راه مفرغو كاع les poches، خاطر في الاحصائيات الاخرين قالوا الخدمة راهي ناقصه، ما كان لا تحوس بلاصة راه مداوها كاع نسا. هاد البلاد طاكلتنا كيما حليش والناس باش تنسى لقات الحل غير في الحشيشه. الحشيشه ساس كوس راب دارك mixtape DJR rap dark rap group Rap dark, rap glauque, rap violent. Sass Coast, check it out.